انا عندي واحد المشكل مع مراتي، هو من نهار اللي تزوجتها وكنت مانع عليها السقاطه حيت كتاكل فيها بزاف وكنحذرها لا تمرض. المهم كنحاول معاها باش تقطعها ولا تقلل منها على الاقل. المهم كتبقى تطلبني نجيبها ليها وما كنبغيش، ولكن مؤخرا ولات كتسرق عليا فلوس وتشريها. واحد المرة درت راسي بحال اللي راني ناعس، جات بشوية كتقلب حوايجي وانا نحصلها تتسرق، بقات تضحك. المهم ما قلت ليها والو. المشكلة تا بنتي تعلمات منها ديك السرقة، كيجيو يلاهيوني بجوج ويهزوا الفلوس ويشريو وياكلوا بيناتهم. ما عرفتش دابا حرت، كنحاول نخليها على راحتها وفي نفس الوقت خايف عليها تمرض حيت مدمنه على السقاطه بزاف.